بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق، يا غني يا غني يا غني يا غني، يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا، وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا إله إلا الله وحده لا
لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عليم يا حليم يا كريم سبحان الحنان المنان. يا واحد يا أحد يا صمد سبحان الحنان المنان. يا فتاح يا نفاح يا مرتاح سبحان الحنان المنان. يا تواب يا أواب يا وهاب سبحان الحنان المنان. يا ملك يا قدوس يا سلام سبحان الحنان المنان. يا خالق يا بارئ يا مصور سبحان الحنان المنان. يا عزيز يا جبار يا متكبر سبحان الحنان المنان. يا ودود يا محمود يا معبود سبحان الحنان المنان. يا مجيب يا رقيب يا حسيب سبحان الحنان المنان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.